بشت وشربات حمر ليه؟ ايش عندك لابسين بشت؟ بس هذا وضع رسمي، نبي مي. رسمي؟ اي، نبي مي عمل حقنا حقوق. حقنا حقوق. رسمي الوضع. سكرت على شماغي. شو بشتك بعد؟ الله حيه. الله يحييك. وضع رسمي بالحيل، وش هالكشخه وش؟ لازم عشان ما يقول يعني يحسب ان انت يعني مرسم انت الحين. حط رجلك على الطبلون. ليه؟ رسمي والله الوضع. ايوه رسمي. جح. نبي عشان اترك. هذا وقتها في الصيف، هذه مو بشتة. عشان ما يشتكي، يعني ما يقول انتكم تمهزرون. تمهزرون؟ تراك اخرت انت، تدري؟ يا ابن الحلال، من اليوم انا اتحرك من شبيبك عاد لما الو. لا. انقطع الاتصال عندي حتى انا. يلا نمشي، الله يسترنا. لا بشرك انها زينة ان شاء الله. اي لا. تقول ما صور شيء ولا ارسل موقع ولا. اي لا، هو يمكن يتاخر، خلي الوضع بس رسمي، يجينا السلام. ايه. تنزل. عطنا الخطة بالله، عطنا الخطة اذا جيناه وش نقول؟ لانه ما ارسل موقع ولا قال شيء ولا عمل اي شيء، فاخاف انه يقول انا طلعت من شلون وتحراكم لما دقيتوا علي من هالكلام هذا. ايه. ابتسامة ما في، توري بياض اسنانك ما في سلام. ما احنا رايحين العزا حنا. طالعين عنا. هذه كبداية يعني، بس عشان ما يقول يعني سلام. هيه. ابو خير يا رجل. نكون رسميين يعني. مرة فنجانك لا تعقبه. تعقبه وين؟ يعني يعني عز الله انضربنا. حاول تصير رسمي لابعد درجه. سلام. يعني رسمي. لا اله الا الله، انا صالح زين وانت جايين يمي. هلا الله حيه. الله يمسيك بالخير. شلونك؟ رسمي شلونه؟ طيب، طاب لونه، عاش حبيبك، طاب طبيبك. انا خلق رسمي خلق. وينك تاخرت؟ هلا؟ وينك تاخرت؟ عندي نياقي. وين نياقك؟ بالتلعة. نايت مرة. ايوه توك جاي. هات الحق 500 وخروف. ما حقكم يا صلصب، حقكم يا صلصب. انا صلصم يا صلصم. شنو تقول اسم يا صلصم؟ حقك يا صلص. يا صلص؟ لا والله انضربنا صدق. لا والله اللي انضربنا. اقول لك الخروف. متى؟ انت الحين وانت واعده. لا واعده. الخروف وينه؟ مش خروف يا رجال. وين حجتك؟ جحيد سلاحك الوحيد. خروف. ركز الله يرضى عليك. انت الحين لازم يكون عندك حجه، صح ولا لا؟ صح. الحين انت جيت الرجال وانت عليك خروف وعليك 500 وعليك بلاوي الله اعلم به وكل شيء. البارح قلت له تهم. وش حجتك؟ قصيد. وش؟ اقول سلام، اقول سلام يا ابن عيادة يلي طلعت الصباحي، جيناك متاخرين، العذر والسموحه منك طالبينه، صلصل وحمير قلبي عليها متواطي، اتوطاك واتوطى بطني. لا مشينا كويس، انا صار هو كويس. شلون توطاك؟ لا اقول يعني اني هذه حجه ولا تهديد؟ حلحل صوابينه. لا تنشب ايدك نبلشبك والله العظيم، والله ما تطلع. قال لي طول القيل وانت قايل ان اللون بالغمار. عادل يمين المشكلة. حل عندي وانا ابو هندي، حل عندي زهق. وش هو الحل طيب؟ ناصره بالله؟ والله مثل شربة الماء. كيف؟ متوهقين انا.